ولا هكا. كي داير حمزه؟ 4 المليون، ميرسي على التكبيس اليوم. اليوم كسرنا التكبيس، merci beaucoup. تبارك الله، ما شاء الله. 4 المليون تكبيسه، وليت بحال دوك الخليجيين. لا، وليتي دابا تينا في ال top المشاهير. اه خويا، وشنو 15000 في ال live؟ ما تبدلتيش، باقي كيما انت. اي من حبيبي، وشكون هادي؟ فين هي وحده؟ ما شكون هي؟ ولكن ما صيفطوا لي تقلوه اليوم، وقيلا مازال ما شفتش. يا انت كنتي كتفرج في ال live، بديتي من الاول؟ اش فيك آه. كاينه شي بركة ولا ما كاينش؟ اش بان لك؟ لا لا، كاين شي حاجه. ايوا الله. المهم تبارك الله. ايوا الحمد لله، الحمد لله. خصك يسردوا لك الحيوانات. وصيدوا لي اليوم النهار كلهم يصيفطوا لي دجاجه عريانه على زوجي. عنده الحساسية من الدجاج، الورد ما عندوش مع داك الشيء. ايوا كي داير الجو؟ غزال، عرفتي كنت جالس وكنتفرج فيك وكنضحك والناس كيشوفوا فيا وانا كنحماق، ولكن الحياة زوينه، والله حتى الحياة زوينه. bien sûr زوينه، علاش كلهم خايبه؟ كيخيبوا هادو ولاد القحاب بحال هذا اللي طلع دابا، لا عطيتيه ودنك. ما انت كتفهم اصلا، كتفهم التعامل. هادشي اللي بغيت نقول لك، شكون اللي كيخسرها؟ كيخسروها غير البشر بحال هاد النوع، ديك السوسه اللي كتدخل لك لحياتك. اما الحياة راه زوينه، كيخسرها غير عباد الله ولاد القحاب الا دخلتيهم لحياتك. اما هي راه حتى حاجة ما كيخيب الحياه، لا يعيبها شيء. 52 ورده. خصك تعرف. الورد. ولكن عطيتها وباقيه الباريزي، صافي حرب عالميه، غنتقم. سوسو باقا، واقيلا سوسو في ال live. سوسو غنرد لك، صافي انا نقول حرشاتني سوسو، انا اصلا جاي مقيم عليه دابا، قلب عليا فيما لقى. Allez double double. والله لا mais مزيانه بعدا، ما كتهضرش، ما كايناش كبيس، كاينه غير هادي. يلا. ادعي معايا. اه امولاتي baby، merci. ايوا فين كنتي؟ واش كنت بحال ما كتخدم؟ واش رجعتي للخدمه؟ صيفطو. اخ، غادي نبدا السيمانة اللي ما جا. كل مرة كتقول لي غنبدا، انت راه ما خدامش، غا قول لنا اش كدير. والله الا السيمانة اللي ما جا غادي نبدا، كل مرة كنعمل لهم sick leave. ولكن لا، راه شوف، الخدمة بالعكس، الخدمة الا كنتي كتبغي داكشي اللي كدير فهي علاج، لحقاش شنو هو عدونا؟ راني top 40، واش في الهدايا ولا في التكبيس؟ شنو العدو ديال الانسان؟ هو الفراغ. خصك ضروري الروتين. الفراغ. كدير الحاجات في حياتك، هيدا صافي. المشكلة هي اذا ولفتي النعاس ولفتي الجلاس، عرفتي يجيك اكتئاب. كلشي كيتولف، راه لو انت اللي كتخشي راسك، لو ولفتي القفوزيه ولا انت اللي كتخشي راسك، وحنا الجسم ديالنا يسحب لهم، حنا اللي خصنا نتبعوا عقلنا، وراه عقلنا اللي خصو يتبعنا. عقلنا علاش ما ولفتيه على النعاس غيبقى تابعك في نعاسك، تبقى ديما يجيب لك النعاس. ولفتيه على الحداقه راه غتولي حادك. انت وشنو ولفتي عقلك؟ يعني صراحة النهار اليوم غزال زوين. شنو هو؟ النهار ديال اليوم غزال. بصحتك الزين، تستاهل كل خير. انت غزال، انت زوين، ما خص نهارك الا يكون زوين. اش غيخيبو؟ ما نفضلش قدامك انا. اش غيخيبو لك؟ ويلي راه عندك كلشي المقومات باش تكون اسعد وحده. ويلي وحده. نعم، الاغنية ديال اليسا. اصلا نوض انا ندير الزيف ونجلس حداك نولي خصك. ويلي كيجي معاك فن. بصح. عندك جديد دير في ال live اللي ما يجي غادي نديرو. لا دير هذاك العقال، راه غيكون عندك العقال حياني، انت جالس تما بلا عقال. شنو هو العقال بعدا؟ هذيك ديالهم مع الدواره. عندي قندوره، عندي قندوره ديالو. لا ماشي، صيفط لي، فكرتيني، ياك انا صاحبك. ايوا صيفط لي بحال هاد اللبسه هادي بغيتها. هادي بغيت القندوره بهذيك الدواره وبهذاك الشماخ. OK والله تنصر لك. صافي انا نعطيك l'adresse وصيفطها لي في البوسطه، بغيت ندير شي فيديوهات مع دابا هاد الايامات كانت سير الثقافات. البارح كنت في الجزائر، غنولي السعودية نضرب لهم تما شوية الطر، خصني نضرب الطر لجميع البلدان. mais ماشي السعودية ديال هنا، ديال دبي. راه خليج واحد. صافي على حساب عندهم مختلفة شوية ديك السمية ديالهم ديك الشيء. صافي وجيب لي شي سمول، ما تجيبليش كبير داك الشيء، بغيتها تكون باش تجي معايا هكا. مترو 85 كيفاش غادي يجيك؟ سمول ف la taille وديرها طويلة ولكن سمول غير évasée. لا ماشي كاع، اويلي évasée عندي انا شي تروم. انا نصيفط لك، ما صيفطوا لنا تقلوه ما شنا ريحه. واحد البنت اليوم مسكينه من طاليان صيفطات لي الزيت العود، شوف شحال صيفطات لي. تبارك الله، دايرة بحال امي نعيمه البدويه، الناس يصيفطوا لهم دابا مصيفط لي الزيت. والله يخلف عليك بنيتي زويته. علاش جالس في ال live 2 ساعات 3 ساعات؟ على والو اختي والله الا. صافي نقلب انا باش ما نعيقش عليك. لا انا غنمشي، ما تعشيتش، راني دوزت ساعتين ديالي. الله يخلف، الله يحفظك ليا bébé، t'es trop راك الحب. انت الحب. علي اصدقائي بارك علينا، نضرب لكم موعدا غدا ان شاء الله. غير سير هود، انا نقول لهم بسلامه. هود بلا ما قلت لهم بسلامه.